انا شايفه متعصب وبينفعل قوي، فهدي نفسك يا مش عارف كابتن لما مصر. تيجي سيره مصطفى محمد ده. ايوه كده. ممكن اقول لك حاجه يا طارق بس؟ لو عمر ابنه مش هيدافع عنه كده. طارق ممكن اقول لك حاجه؟ قول يا كابتن مصر. انا جايب حوالي في نادي الزمالك حوالي 100 وشويه، انت عامل لي 100 واكتر من شويه. راجل حرام عليك. ربنا يعني ايه 100 وشويه يعني 110 هو عامل لي 111. لا يعني ايه 100 وشويه يعني 110 111 هو عامل لي 111. ماشي. بمس عليك يا كابتن جمال. طب ممكن بس ربنا يخليك، ممكن تشاركنا حبيبي يا ايدر، هل اخطأ مصطفى محمد في هذه الكرة؟ هو بص، هو اكيد مليون في المية ما كانش عنده احساس بالمكان، يعني من الف ب. انا قلت غير كده؟ انا قلت كده؟ بالمكان هو ده اللي انا قلت. مصطفى لعيب جبتش حاجه من عندي اهو، الراجل اهو منتخب مصر اهو وحط جون في نكونو. لا ما هو كلنا انت ما حطيتش جون في نكونو، ايدر حط جون في نكونو. ايوه. انت جاي تولعها يا ابني، الله يهديك. لا بص، هو خالص والله، يعني انا قلت له نفس الكلام، ان هو ما كانش حاسس بالمكان والزمان، ما قلتش غير كده، وده ما عجبش الكابتن جمال عبد الحميد. احساس بمكانه، هل هو تسلل ولا لا؟ وجمال الحمد لله، لان هو برضه يعني جمال عنده حق شويه في ايه، ان هو الراجل يعني حابب يجيب جون زمال جمال، وحابب ان هو يعني يرجع نفسه تاني، فما صدق الكوره، فهو مش ما كانش حاسس ان هو التسلل. لكن هو لو انا متاكد، لو هو حاسس انه متاكد ان هو التسلل كان سابها كان ابراهيم عادل اعتقد، مش كده؟ طيب كابتن طارق، محمود صابر كان كان يعني قدام المرمى، في مواجهه الحارس، في مواجهه الشبكه، يعني كان جون بجد والله، كان رايح يجيب جون. طيب انت مش زعلان من عدم مشاركه محمد شحاته؟ انت برضو محمد شحاته عندك يعني من الناس اللي بتدافع. هو شحاته طبعا انا بفضل الله الحمد لله انا اللي مطلعه في طلائع الجيش من ان هو عنده 17 سنه ولعب معايا وجاب جون. بص اللقطه، بص الراجل عمل له ايه، بص محمود صابر بيعمل له ازاي، بص انفعال محمود صابر، بص هات يا غريب، بص انفعال محمود صابر، ده دليل يا لا انا عايز بس انفعال الولد والله العظيم ثلاثة. محمود صابر ده لعيب كويس جدا. انفعال محمود صابر هو ما انا قلت لك تفسير اللعبه دي ان مصطفى محمد ما كانش عنده احساس بالمكان، وما كانش عارف ان هو في حاله تسلل. لو هو متاكد ان هو تسلل كان سابها مليون في الميه، لان بتحصل على فكره في العاب كتير يا مهيب، وانت تروح واقف على الكوره والله يمن يجي يرفع عليك انت وقفت فيكمل اللعبه، فاهمني؟ فده المفروض اللي كان يحصل، لكن مصطفى ما كانش متاكد، او ما كانش شايف ان هو تسلل. وده برضه خلي بالك يعني ضغوط على مصطفى يا مهيب، لان هو الفتره اللي فاتت ما كانش بيلعب وكان بينزل في الاخر، فبرضه الولد كان عايز ضغوط كبيره جدا على ايوه حبيبي. سامعك اتفضل. فبقول لك هو كان عايش في ضغوط كبيره جدا، ما كانش بيلعب وما كانش بيعتمد عليه حسام بصفه اساسيه، وبالتالي هو كان عليه ضغوط، فعايز يبين نفسه وعايز يعمل فدي كلها حاجات داخل اللعيب الكوره انا بحسها، وجمال يحسها، وكابتن اكرام يحسها كحارس مرمى، فاهمنا مهيب؟ فاكيد مليون في الميه يا عم انا حارس مرمى. جمال بيقول يا طارق نعم يا كوتش، انت لو متابع الحلقه من بدري، جمال قال لك انت مالك، انت حارس مرمى وانت مقدم برامج، ما تتكلموش في الحاجات دي. هو جمال كان منفعل، بس انا شفت تضحك ليه يا طارق؟ لا انا شفته كان منفعل شويه وانتوا نرفزتوه صراحه. يا عم ما تعديها خلاص، الراجل بيقول لك هو مصطفى ما حدش يقدر يعني يزايد ولا ينقص من موهبه مصطفى، ولاعيب كبير ولاعيب مميز ومن الفراوده المحترمين اللي موجودين في مصر بالتاكيد يعني. هو جمال يعني بيدافع عن مصطفى. كيف نحافظ على منتخبنا الوطني في الفترة القادمة؟ كيف نحافظ على منتخبنا ولاعيبتنا وأدائنا ونستثمر ما حدث في كأس الأمم الأفريقية؟ نمرة واحد، نهدى شوية، نهدي التون شوية، نهدي الليلة شوية، ندي ثقة للجهاز الفني، لأن أنا شايف إن
الجهاز الفني بيتعرض لضغوط كبيره جدا، ودي اثرت بشكل كبير على الجهاز الفني وعلى يعني على الكلام اللي حصل من من حسام في البطوله الافريقيه. لكن انا عايز اقول بس للجمهور المغربي ما تزعلوش، حسام قلبه ابيض نمره واحد. نمره اتنين، هو كان رد فعل يا جماعه. يعني برضو انا لما اجي انا كعربي والاقي مثلا بلاعب بنين والاقي الجمهور المغربي بيشجع بنين، ما هو انا برضو كعربي هزعل. هو حسام صعبان عليه، صعب عليه ان جمهور المغرب يشجع مثلا بنين، فاهمني؟ يعني احنا النهارده قفلنا الصفحه دي يا كابتن بانتهاء كاس الامم. احنا النهارده كنا بنشجع المغرب برغم كل اللي حصل، وكنا مع المغرب طبعا، وكنا نتمنى المغرب، وزعلت جدا والله العظيم على ضربه الجزاء بتاعت دياز. طبعا يعني صعبه جدا، يعني ممكن ناس كتير جدا يجي لها لا قدر الله سكته قلبيه فيها، لكن عموما احنا مع الكره المغربيه، وكنا فرحانين جدا لما كانوا في كاس العالم وحققوا الرابع، وكنا فرحانين بالشباب بتاعهم لما خدوا اخواتنا وحبايبنا. فبالتالي انا اتمنى المغاربه دول حبايبنا واخواتنا. نهدى شويه. الجهاز الفني يا ريت المهندس هاني ابو ريده يعمل مؤتمر صحفي، فاهمني؟ انا بكلمك بامانه، ويقول ان الكابتن حسام حسن هو المدير الفني لمصر في كاس العالم، لان دي عملت ضغوط على حسام في الفتره اللي فاتت، ضغوط كبيره جدا. سيبك بقى من اي حاجه ثانيه، وتنتقل بالتبعيه لتصرفاته، وتنتقل لكلامه، وتنتقل للعيبه. فيا جماعه احنا ليه اصل حسام لشرط جزائي لو ما حصلش للدور الاربعه انت حاطط عليه ضغوط من قبل ما يروح؟ يا عم الحاج ما تسيبها على الله.